Bonjour, في هذا الفيديو غادي نخدمو ensemble le bordereau d'escompte. كنا ديجا درنا لاسكونت درنا لي زاجلو وجا الوقت دابا ديال لو بوردورو ديسكونت. شنو هو هذا لو بوردورو ديسكونت؟ هو واحد لو رولفي ديتايي فين كنلقاو الديتاي ديال الحساب ديال لي زاجلو تي تي سي اي بيان سور الحساب ديال لا فالور نيت ا باي، صافي دير الفلوس اللي غناخد انا. شنو هو لو بوردورو ديسكونت؟ est un document établi par la banque, يعني la banque اللي كتصايبو, sur lequel sont enregistrés les caractéristiques des effets émis à l'escompte, le lieu de paiement, la valeur nominale, la date d'échéance, ainsi que les détails du calcul des éléments de l'agio et la valeur nette de négociation. هذا un petit modèle ديال le bordereau d'escompte غادي نلقاو فيه la banque, ça veut dire السميه ديال la banque, النهار اللي حطيت فيه هاد لو بورتفوي دي زيفي والبلاصه فين حطيتهم وبيان سور السميه ديال الشركه. غادي نلقاو لو نيميرو 1 2 3 4 انسي دو سويت. لي ليو ça veut dire البلاصه كازا خريبكا اكادير و جو سي با كوا. لا فالور نومينال لا فالور اللي كاينه في شاك افي. ليشيونس ديال شاك افي. لو نومبر دو جور ça veut dire من نهار حطيت هاد لو بورتفوي ديال لي زيفي حتى لا دات ديشيونس ديال لي زيفي. ليسكونت كيف كنا كنحسبوا فالور نومينال فوا تي فوا ان كلشي مقسوم على 36000. لا كوميسيون دوندو اللي كتحسب بنفس الطريقه ديال ليسكونت ولكن لو تو ديالها تيكون صغيور شويه ماكسيموم 1%. et les autres commissions genre commission d'acceptation d'encaissement ainsi de suite. ولتحت تلقاو واحد الطابلو فيه الريكاب صافي دير غنلقاو فيه لو توتال ديال لي فالور نومينال ديالنا. غادي نلقاو فيه الديتاي ديال الكالكول ديال لي زاجو صافي دير ليسكونت لوندو ainsi de suite. و sur cette base غادي نعرف لا فالور نيت اللي هي لا فالور نومينال ناقص لي زاجو وهذيك هي الفلوس اللي غياخذ الكليون en fin de compte. Donc une petite application, un petit exemple. Le 25 mai 2019, l'entreprise Madeco remet à l'escompte auprès de la CIH Rabat, يعني السمية ديال لا بنك هي CIH Rabat, les effets suivants. هاد الشركة اللي هي سميتها ماديكو عطات للCIH ان بورتفوي دي زيفي. كاينين 4 ديال لي زيفي، واحد في اسفي، واحد في كازا، واحد في سلا، واحد في الرباط. فين حطيتهم انا؟ حطيتهم في غابه. لو مونطون ديال ليفي الاول 2458، الثاني 1465.4 انسي دو سويت. وفي لاكاز الاخرانيه غادي نلقاو لي دات ديشيونس le 31 mai, ainsi de suite. Alors, établir le bordereau d'escompte de ces effets de commerce selon les conditions suivantes. أول حاجة le minimum de jours هو 10 أيام. Ça veut dire إلا لقيت le nombre de jours قل من 10 ما غناخدش داك لو نومبر دو جور غندير في بلاصتو 10. لقيت 7 8 9 ما غناخدش هاد لو نومبر دو جور في الكالكول ديال ليسكونت وفي الكالكول ديال الكوميسيون دوندو. نو غناخد 10 جور دو بانك. عندي هنا لو نومبر دو جور دو بانك واحد à appliquer aux effets dépassant le minimum. Ça veut dire le nombre de jours ديالهم فايت 10. taux d'escompte عندي 12%. مي الا لقيت ليسكونت قل من 9 دراهم ما غناخدش ديك لا فالور، غناخد 9 دراهم. باغ اكزومبل لقيت لا فالور ديال ليسكونت كيساوي 7 3 8 ما غناخدهاش، غناخد 9. من بعد عندي لا كوميسيون دوندو لو طو ديالها 0.6%. لا لو مينيموم سي 1.3. صافي دير الا لقيت قل من 1.3 راه ما غناخدش ديك لا كوميسيون، غندير في بلاصتها 1.3. عندي لا كوميسيون دو بوردورو 1/8% par effet. Ça veut dire 1/8% pour chaque effet. هنا ما عنديش لو مينيموم ولا الماكسيموم، غنشد لا فالور ديال ليفي غنضربها في 1/8%. ما غنديرش نفس الطريقه ديال ليسكونت، ما غنديرش نفس الطريقه ديال كوميسيون دوندو. هذه طريقتها بوحدها، كنشدو لو طو كنضربوه في ليفي. لا كوميسيون دو مانيبيولاسيون كي ان دروا فيكس بور شاك افي. ça veut dire كل افي غنخلص عليه 2.75 درهم. الكوميسيون دونكيسمون كتكون فاش انا كنكلف لو بونكي ديالي انه يتكلف ليا بالريكوفرمون عند لا بونك ديال هاد لي كليون ديالي، سوا تخلص فيهم اولا ما تخلصش، ضروري غيدير ليا ان بريليفمون اللي هي لا كوميسيون d'encaissement. عندنا gratuite sauf sur les effets de Casa et SFI. La valeur ديالها 3.55 درهم par effet. Et bien sûr la TVA sur l'agio est toujours 10% حيت هو لو طو ديال TVA ديال لي سيرفيس بانكير في المغرب. Alors commençons. غنبداو اول حاجه بالحساب ديال ان لو نومبر دو جور. عندنا لا دات ديال ليشيونس ديال اسفي 31 شهر 5. انا نهار حطيت لي زيفي نهار 25 شهر 5. من نهار 25 حتى نهار 31 26 27 28 29 30 31 6 ايام. حنا قلنا بلي لو مينيموم هو 20 ايام.
الوغ ما غناخدوش 6 ايام وانما غناخدو 10 ايام. بالنسبه لكازابلانكا لا دات ديشيونس نهار 12 شهر 6، يعني من نهار 25 حتى نهار 31 شهر 5 هي 6 ايام، زائد 12 يوم من شهر 6 هي 18 يوم، زائد ان جور دو بون. قلنا الا كانت لا دوغي ديباس لو مينيموم اللي هو 10 ايام غناخد واحد زايد هي 19 يوم. سالي غنحسبو بنفس الطريقه، نهار 15 صافي دير 6 زائد 15 21، غنزيدو عليها واحد غتولي 22. بالنسبه للغابه لا ميم شوز حتى هي، من نهار 25 حتى 31 عندي 6 ايام زائد 26 هي 42، غنزيدو عليها ان جور دو بون غتولي هي 43. حسبنا دابا ان، غندوزو ليسكونط. قلنا ليسكونط هو لا فالور فوا تي فوا ان كلشي مقسوم على 36000. عندنا لو طو هو 12%. بالنسبه لاسفي عندي لا فالور هي 2458، لو طو هو 12، لا دوغي هي 10 غتولي 2458 في 12 في 10 كلشي مقسوم على 36000 غنلقى 8.19، وهذا قل من لو مينيموم اللي هو 9. لا فالور هي 14257 في 12 22 كلشي مقسوم على 36000 غتعطيني 104.55. الا حسبتها الكازا غنلقى 9.28، ولا حسبتها الغابه غنلقى 13.95، وكلهم ديباس لو مينيموم. دوزو دابا لا كوميسيون دوندوسمون. لا كوميسيون دوندوسمون كتحسب لا ميم مانيير اللي هي في تي في ان مقسوم على 36000. هنا لو مينيموم اللي قالوا لينا 1.3، غنحسبوها الاسفي هي 2458 في 0.6 في 20 ايام مقسوم على 36000 لقيناها 0.41، قل من 1.3، يعني غناخد 1.3. لا ميم شوز بالنسبه لكازا، لقينا 0.464 حتى هي قل من المينيموم، الوغ غناخد 1.3. غابه لا ميم شوز، لقينا 0.697 قل من المينيموم، غناخد 1.3. اما بالنسبه لسالي هي 14257 في 0.6 22 مقسوم على 36000 غادي نلقاو 5.23، وهي اكثر من المينيموم، الوغ غنخليو لا ميم فالور. ندوزو دابا لا كوميسيون دو بوردورو، هي 1 على 8% من لا فالور نومينال. ردوا البال ما كنحسبوهاش بنفس الطريقه ديال ليسكونط وما تنحسبوهاش بنفس الطريقه ديال كوميسيون دوندو. كنشدو لو طو كنضربوه في لا فالور نومينال تو كور، ونقدروا نديروا قضيه اخرى نشدو لو توتال ديال لي فالور نومينال وغنضربوه في هاد لو طو وغنلقاو لا ميم فالور في التوتال. اسفي هي 3.0725، كازا 1.83، سلا 17.82، غابه 1.216. سالينا الحساب. ندوزو دابا لو طابلو. عندنا نيميرو، عندنا هنا 4 ديال لي زيفي 1 2 3 et 4. لي ليو قلنا صافي كازا سالي غابه. لي فالور نومينال غناخدوهم من لو طابلو الاول 2458 1465.4 14257 973.25. الى جمعنا التوتال غنلقاو 19153.65. بالنسبه لي زيشيونس عندنا 31 5 12 6 15 6 26 6. ما يمكنش نديرو التوتال ديال لي زيشيونس. ندوزو لو نومبر دو جور. الاول كنا لقينا 6 ولكن اون فا لا رومبلاسي باغ 10 حيت 10 هو لو مينيموم. ابخي 19 22 43 هادوك ثلاثه كنا زدنا عليهم ان جور دو بانك. ليسكونط كيف ما كنا حسبنا لقينا بلي صافي لا فالور ديال ليسكونط قل من لو مينيموم، داكشي درنا 9. بالنسبه لكازا سالي غابه ريسبكتيفمون 9.28 104.55 13.95. لو توتال هو 136.78. بالنسبه لا كوميسيون دوندو كنا لقينا قل من لو مينيموم بالنسبه لاسفي غابه او كازا، داكشي او لا رومبلاسي باغ 1.3. بورتون سالي لقينا 5.23 غنخليوها هي. بالنسبه لي كوميسيون لي 3 كوميسيون اللي عندنا مانيبيولاسيون بوردورو اي انكيسمون. كنا قلنا بالنسبه للانكيسمون غيخلصوها غير بالنسبه لي زيفي ديال صافي اي كازا 3.55 غتعطينا 3.55 في جوج هي 7.1. بالنسبه لا كوميسيون دو مانيبيولاسيون لقيناها فيكس اللي هي 2.75 بوغ شاك افي غتعطينا هي 11. اما بالنسبه لا كوميسيون قلنا 1 على 8% بوغ شاك افي، التوتال هو 23.9485. ابخي ندوزو لو طابلو الثاني. عندنا لو توتال ديال لا فالور نومينال هو 19153.65. لو توتال ديال ليسكونط
136.170. توتال ديال كوميسيون دوندو 9.13. توتال ديال كوميسيون دو بوردورو 23.9485. توتال ديال كوميسيون دو مانيبيولاسيون 11. توتال ديال كوميسيون دونكيسمون 7.1. الوغ لاجو اور تاكس اللي هو ليسكونت زائد توت لي كوميسيون كيساوي 187.9585. بالنسبه للتي في اللي قلنا 10%، بالنسبه للسيرفيس بونكير هي 18.99585. انا خديت هنايا الفصيله كامله، تقدروا تاخذوا غير جوج ارقام من ورا الفصيله. الوغ لاجو تي تي سي هو لاجو اور تاكس زائد لا تي في هي 206.75435. بالنسبه لا فالور نيت صافي الفلوس اللي غتاخد شركه ماديكو هي لو توتال ديال لا فالور نومينال ناقص لاجو تي تي سي هي 18946.8957. J'espère que vous avez très bien compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. Bonne journée.